شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. النهارده هنجرب ماكينة اندكشن هنلحم بيها طبة على بولي ايثيلين على الجراكن اللي موجودة معايا دي، الجراكن الكبيرة والجراكن الصغيرة. دي فيها مية، أنا حاطط فيها مية أهو، تمام؟ وحاطط الطبة بتاعتي في الغطا. مجرد ما أنا بس بقفل ده كده، مجرد ما بقفل الغطا وأجيب الهيد كده زي ما أنا شايف، ودوب بنزل هنا كده وأضغط عليه بس. أول الموضوع ما بياخدش ثواني، واستنى بتاع حوالي 5 ثواني كده واشيل الغطا. بلاقي الطبه لحمت معايا اهي، الورقه بتفصل فوق بتبقى موجوده في الغطا من هنا كده. ودي الجيركن اللي معايا اهو. الطبه اهي، دي كانت تجربه على الجراكن البولي ايثيلين اللي موجوده عندي دي، الجراكن الكبيره والصغيره، على ماكينه اندكشن موديل 201 ام 2 باك من المهندس منسي.